الرابطة بين مدينتي أسفي وجمعة سحيم عصر اليوم الخميس حادثة سير مروعة أسفرت عن وفاة طفلين وإصابة 5 أشخاص آخرين بجروح متفاوتة الخطورة. ووفقا لمصادر محلية فإن الحادث نجم عن اصطدام قوي بين سيارة خفيفة كانت تقل أسرة قادمة من آسفي وسيارة مخصصة لنقل مرضى القصور الكلوي تابعة لمدينة اليوسفية كانت في طريقها إلى آسفي. الحادث استنفر السلطات المحلية وعناصر الدرك الملكي إلى عين المكان، حيث قامت بتحرير محضر المعاينة وفتح تحقيق في ظروف الحادث من أجل تحديد المسؤوليات، في حين قامت عناصر الوقاية المدنية بنقل الجرحى إلى مستعجلات المستشفى الإقليمي محمد الخامس بآسفي لتلقي العلاجات الضرورية. شهدت الطريق المعروفة بالعوجة الرابطة بين مدينتي أسفي وجمعة سحيم عصر اليوم الخميس حادثة سير مروعة أسفرت عن وفاة طفلين وإصابة 5 أشخاص آخرين بجروح متفاوتة الخطورة. ووفقا لمصادر محلية فإن الحادث نجم عن اصطدام قوي بين سيارة خفيفة كانت تقل أسرة قادمة من آسفي وسيارة مخصصة لنقل مرضى القصور الكلوي تابعة لمدينة اليوسفية كانت في طريقها إلى آسفي.